هالأحد حلقة خاصة من ألايف تنحتفل بعيد الأضحى المبارك وتنساعد الطفل محمد شلم اللي بحاجة لزرع الكبد والكلى. كلفة العملية 200 ألف دولار. تبرعوا عبر الاتصال على الرقم 7886 8746 أو رقم الحساب التالي. ألايف مع رانيا أشقر هالأحد ابتداء من الساعة 8:30 الصبح على MTV.